السلام عليكم احبائي، نتمنى كل شيء يكون على خير وبخير، لا اللي كيبغيونا ولا اللي ما كيبغيوناش. وعندي واحد السؤال، دوك اللي ما كيبغيوناش علاش ما كيبغيوناش؟ انا في الاعتقاد ديالي ربما الاهمال ديالنا ليهم. ما يمكنش المغرب فيه 40 مليون نسمه كلشي غنتصاحبوا معاه. عندنا واحد النوع د الاصدقاء قدامين هما اللي كنثيقوا فيهم وكيثيقوا فينا، هما الاصدقاء د بصح. اما هاد الناس اللي كنعرفوهم غير جداد، هذوك معرفة وصافي، كمعرفه عن بعد، كندوزو السلام السلام. هادشي اللي ماشي قلبو كحل، هما اللي قلبو كحل ما كنهضروش حتى معاه، دبر راسو. المهم انا ماشي مول القرطاسه وماشي مول الطورنوفيس وماشي مول الكاسكيطه وماشي مول وماشي مول وماشي مول. كثروا علينا في هاد المولات. معاكم الدحماني عبد الاله اللي كيغير على هاد البلاد وعلى هاد المنطقة بصح، اللي كيبغي المنطقة تكون مزيانه والبلاد تكون احسن بلد في العالم. الا قلنا احسن بلد في العالم كنبغيوها بصح تكون احسن بلد في العالم، ماشي غير بالهضره. وحنا اللي خصنا نحكموا عليها، الشعب هو اللي خصو يحكم عليها واش احسن بلد ولا ماشي احسن بلد. ماشي تجيبوا لنا الشاب خالد لطيفة رأفت كتهزوها من الفيلا l'hôtel 5 étoiles، كتضرب في الحواله وكيمشيو في الطيارة لبلادهم وكيقول لك البلد احسن بلد. داك المغرب احسن بلد، خصنا يكون كل شيء احسن بلد، كل شيء فيه يكون مزيان، لا الشعب ولا البلاد ولا الارض ولا الناس، كل شيء يعيش مزيان، عاد نقولوا احسن بلد. وما تجيو تسوقوا لنا في شي بلايصات العكر على الخنونه، شي شوية نتاع الربيعه وشي شوية كذا، وتقولوا لنا راه هذيك هي البلاد. البلاد دخلوا للمناطق، دخلوا للمناطق الشعبية وتشوفوا اللي فقرتوا الناس، فقرتوهم تا ولاو ما قديتوش عليهم في التالي، ما قديتوش عليهم. ولينا كنشوفوا المناطق الشعبية كي دايرة، احياء الشعبية في البلاد كاملة، في المغرب كامل. المهم هذا هو ماشي الموضوع ديالنا. الموضوع ديالنا هو واحد العشاب، واحد العشاب تسالاولو في العشوب، كان كيهضر غير على العشوب، زريعه الكتان، كولو زريعه الكتان، كولو شندقوره، قسنا، كولو البقوله، كولو السردين راه فيه الفيتامين، كولو كابايلا، وخليو لهم الحوت الابيض، ما تاكلوش اللحم، اللحم ما مزيانش، كولو العدس، كولو اللوبيا، 4 ايام في السيمانة، 3 ايام في السيمانة، باش نخليو لهم هما يضربوا الضخامات. علاش دوك الناس نتاع الخليج كيضربوا، كيحطوا جمل كيشويوه وكيديروا الخرفان غير يسير مع الجناب، ما لهم شنو واقع لهم؟ الكوليسترول قال لك، راه هما كيدوخوا علينا باش ما ناكلوش معاهم، باش ياكلوا غير هما. ولكن هاد العشاب تسالاولو، عاقوا به الناس، داخل على الناس مرضهم، دار فيهم فقر الدم. ومني تسالاولو وعاقوا به ولا البشر كياكل كل شيء، شنو ولا دار؟ ولا لنا الدين، ولا كيطعن في الدين والصلاة التراويح، وقال لك حنا غير جمال كنكونوا مور الامام. نخليكم تسمعوا شي لقطات منه ونكملوا. التراويح هي الدين، التراويح لا شيء، هناك ما هو اهم من التراويح. ولكن يعني هذه ثبتوها وصبحت هذه التراويح يعني كل البلدان ولا بد من التراويح، فترك الناس كل شيء وذهبوا الى التراويح، يصلون التراويح ويتركون مصالح الناس، يصبحوا كسالى، يقولون السنة ليست سنة. يا بالله عليكم، هاد 1000 شخص اللي كتصلي وراء الامام في الرباط والدار البيضاء ومراكش، امام كتصلي وراه 1000 جماد، 1000 جماد، 1000 خشبه واقفة، جماد واقف يتكى يطلع يتكى ويطلع، ها هو صلى التراويح. هل لها معنى؟ هناك وقفت في الصف، ها واحد الامام كيغني بالقران، سمعتي اللغنة ماشي القران، سمعتي اللغنة وتطلع وتهبط، انا سجدت انا ركعت انا سجدت ركعتين 2 4 6 8 10، انا صليت التراويح. هل صليت التراويح؟ والله اتحداك واتحداك واتحداك 60,000 مرة. هل صليت التراويح؟ انها عادة، إنها شكليات، إنها قشور، يتباهى الناس بالتراويح. أنا غادي للتراويح، حتى الناس فصلين الجلال بالتراويح مجدين بهم، أصبحت عادة. التراويح لا أساس لها من الدين، ما كايناش. ناس ما عارفينش، كينطح الارض ويتقعد. انا كنقول ينطح الارض، ما ليست صلاة، الصلاة ماشي هكاك، يعني كتصلي وكتحسب في المال. الناس لا زالوا لا يفهمون معنى الدين، لان الصلاة شيء عظيم، لا فهموها الناس، لا فهموا الصلاة ما هي. ولكن الحركات الميكانيكية الان. الدين ديالو هو زيدو على داك الماكلة اللي كان كيعطي لعباد الله، اللي نفعهم بالماكله ديالو. راه عطاهم كولو شندقوره، كولو زرعه الكتان، كولو البقوله بزاف، كولو الربيع، قتلهم بالماكله. ودابا هو ولا لنا الصلاة. هادو هما الناس. راه غيجي واحد الوقت هادو هما الصهاينة اللي غيدفعوا لنا بالناس اللي غيوريونا الدين. هادو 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 هاد الناس هادو، وغيكثروا منهم بزاف، وراهم بداو. فين كان هادي شحال على الدين؟ ما كانش كينصحنا بالدين ديالو، ما نصليوش التراويح. شنو كان كيدير؟ كان شاد دالو في العشوب، هو كيضرب في القطبان، وانتوما سيروا كلوا اللوبيا والعدس. منين طفى ما بقاش الناس كيتصنتوا له لداك الشيء عاقوبي، ولاو كيسبوه لحقاش مرض عباد الله. واش الناس زمان كانوا كيموتوا بسنانهم كاملين، 90 عام 80 عام، كيمشي جدي مشى بسنانو. وما تقولوا ليش كان ال bio ودابا ما كاينش ال bio. راه هاد الناس اللي كيخرجوا علينا، هاد الناس هذا بالحق انا عايق به. هذا واحد الحرناط حتى هو راه تسالاولو في الغنى، ولا عاوتاني حتى هو كيهضر دخل الدين، ومشى لدوك الناس تاع روتيني اليومي ما شدولوش ولا الدين. هذا حتى هذا راه غيتسالاولو مع هادشي ديال الدين، غيعيقوا به، ما غيتصنتولوش الناس، وغيولي حتى هو يقدر يدير روتيني اليومي. قال لك اسيدي هذا دكتور، ولا كان غير دكتور بحال هذا غير مناقص من ديك الدكتورة ديالو. والله يعطينا وجهه، ما كيحشمش. زيدوا سمعوا شي شوية، زيدوا. التي يقوم بها الناس ليست صلاة. هذه الحركة ديال البحر الارض كاع حاشا وان يعبد الله بهذه الطريقة. وعلى خاطر يقول لك انا كي غنديروا نعبدوه. الريح ليست تتخشع. كيف تتخشع وراء الإبل؟ صلاة سرية واقفة 100 وراه. وكاينين الناس مأيدينه، كيقول لك هذا دكتور، هذا مجهاد، هذا سيدي قاري وكيتحدى العلماء وكيتحدى كذا ويتحدى فلان ويتحدى فلان، لا ديك الاسماء. ساكت وكينطحوا الارض ويطلعوا تيقول لك صليت، واقف عقله واقف كالجماد، كيطلع ويهبط تيقول لك صليت. صليتي التراويح، وقفتي في الصف كالجماد كالخشبه كالعمود، وقفتي في الصف. قلبو طايب على الصلاة. قال لك سيدي كنوقفوا غير جماد، ما شنو بغينا نديرو؟ باش نترينيو؟ الفقيه كيقرا القران، شنو نديرو حنايا باش ما نبقاوش جماد؟ واش نوضو نلعبو bras de fer ولا نلعبو شنو نديرو؟ الضامه، لعبو البلوط، شنو نديرو؟ ما فهمش انا هاد السيد هذا، ما عرفتش شنو بغانا نديرو مور الامام. وصلاة الجماعة راه الامام اللي كيقرا، الناس كتصنت. طاح الارض طلع، صليتي التراويح، صلاة هذه صليتي، هذه هي العبادة. والله الدين ممفهوم، والله الدين ممفهوم، تكذبون على الدين، والله ليس دين، تركتم الاصل وذهبتم الى القشور. وكاين حتى هاد المحنطين اللي في امريكا. نكتفيو بهذا الشيء اللي قال. المهم راه قال بزاف بلا ما نزيد نفقسكم، صافي غير انا اللي تفقست. قال لك راه جبنا واحد القارئ من المغرب هذا العام غادي يجي. واش فهمتي؟ بلا ما نتفقس غير انا، ولكن عييت صابر. دابا بغيت نتقرع على عباد الله كاع اللي مس الدين ولا مس البشر في المغرب ولا مس الارض الوطن ولا شي حاجة غنتقعدوا له، ما كاينش، ما نبقاش نسكت. بقيت كنرد غير راسي كنتفقس. اللهم هادشي نشاركو مع الاخوان. فلان يصلي بينا في اورلاندو، بوسطن، جاي واحد المقرئ. قال لك اسيدي حتى داك الامام اللي كيمشيو كيسافروا للميريكان والانجليز واوروبا باش يصليو بالناس، قال لك لا هادشي ما يمكنش. معروف غادي يصلي بينا التراويح، جاي يغني لكم، خصو الكمانجه ولا خصو التعريجه، خصو يجيب معاه التعريجه، راه غادي يغني لكم، راه ما غاديش يقرا القران. والقران راه ما نزلوش الله باش يغنيو به الناس، القران ما نزلوش الناس باش يتقرا، القران نزلوه الله سبحانه. الله ما كيحشم، ما كيحشمش. غنقولها له بديك اللغة نتاع هاد الشباب ديال دابا، الله يهديهم، هاد السيمويات ما كيملكش، ما كيملكش، ما عندوش الكمال علاش يحشم، عنده واحد السنطيحه اش غنقول لك ما كايناش. والمهم نكتفيو بهذا القدر، ولنا عوده ان شاء الله فيديوهات اخرى. هذه واحد القناة جديدة غنصاوبها غير بحال هاد الناس هادو، وكاين بزاف مازال واحد الحرنط واحد اخر كيحرنط لنا في الغناء. داك والو تا هو ناض كيطعن في الدين، وتا هو سالاولو مع الغنا، ولا عنده الحلقة ديال الحمارين ولا غير كيحرنط. ايوا خصو دابا تا هو يدير ال buzz. دار واحد ال buzz واحد شوية، جابها في راسو بواحد، شراها لمراتو وولدو، ودابا راه هو كيقلب، مشى متبع الناس ديال الروتيني اليومي ما شدولوش، ودابا راه ولا كيهضر تا هو في الدين. المهم نتمنى كلشي يكون على خير وبخير. بغيت هذا الفيديو يتبارطاجا، هذه قناة جديدة ان شاء الله، مخصوص لهاد الناس هادو، غنخصوها لهاد البشرية هادو باش نبينوا لهم راه الناس عارفينكم علاش كتهضروا واش كتسواو. يلا تحياتي للجميع، نتمنى كلشي يكون على خير وبخير. السلام عليكم. كي كيقولوا عاوتاني السيمويات قطع الله يدير الخير، هما قالوها بواحد الطريقة ولكن هي راه بصح، قطع وربي غيدير الخير. هما كيطنزوا بديك اللغة ديال هاد السيمويات. يلا قطع الله يدير الخير.